منوعات الراديو وقعت أحداث حصريات هذه درامية. القضية في فرنسا عام 1931. ايه يا كاترين؟ مالك واقفة ساكتة وما اتكلمتيش من ساعة ما جيت؟ لأني مش فاهمة حاجة. عاوزة تفهمي ايه؟ مين الست اللي جبتها معاك يا سري؟ واحدة انت ما تعرفيهاش. وجايبها الفيلا هنا ليه؟ عادة انا ما احبش حد يسألني عن اي تصرف بعمله. حتى لو التصرف ده غريب ومش مفهوم. اللي غريب النهاردة ممكن يبقى شيء عادي جدا وبسيط بكرة. واللي مش مفهوم مع التفكير السليم يبقى مفهوم. وليه ما تقوليش وتريحني يا سري؟ أوف. ابغض شيء لنفسي الكلام الكتير يا كاترين، وانت عارفة طبعي كويس. اسمها ايه الست دي؟ وليه مهتم بيها وجايبها هنا؟ مقعدها في أحسن أوضة في الفيلا ليه؟ هتلاقي إجابة عن كل سؤال بيخطر على بالك يا كاترين امتى؟ في الوقت المناسب. ايه مالك سرحتي في ايه؟ ايه المطلوب مني؟ ده افضل واحسن سؤال احب دايما اسمعه منك. المطلوب الاهتمام بيها والعطف عليها. من غير ما أعرف مين دي يا سري؟ العطف والحب والرعاية ممكن الواحد يظهرهم لأي إنسان حتى لو ما كانش يعرفه. كفاية تعرفي إن هي مريضة، والمريض محتاج للحب والعطف والحنان. قلت للست المريضة دي ايه يعني؟ مفيش وقت للكلام، حضري لها الأكل بسرعة وتعالي. يلا يا كاترين بسرعة. ايه لسه تعبانة؟ حاسة بألم فظيع فظيع في صدري. عندي هنا هتستريحي كتير كتير قوي. ميرسي. الحقيقة انت عملت كتير عشان تخفف ألامي. استريحي استريحي انت بس. حاولي تنامي شوية وانا هخلي اختي تسهر على راحتك. أنا مش عارفة لو ما كنتش التقيت بيك ايه اللي كان ممكن يجرالي. ما تفكريش في اي حاجة دلوقتي. كاترين تعالي يا كاترين، ساعديها ريحيها ها، وشوفي كل طلباتها. عظيم. انت جبت لها اكل معاكي كمان؟ انا في الحقيقة نسيت الموضوع ده. اكليها بنفسك يا كاترين. بس أنا ما عنديش رغبة للأكل دلوقتي. انا هستأذن علشان مرتبط بمواعيد مهمة، واختي كاترين هتلبي لك كل طلباتك. أخوك ده إنسان عظيم، بيعمل المستحيل عشان يسعد غيره. أنا بحس بالأمان والاطمئنان وأنا معاكم. وأنا في خدمتك. ياه، ما شفتش إنسان في رقة وحب سري للناس. كل أمانيه في الحياة إنه يرسم بسمة من القلب على كل اللي حواليه. أنا مش فاهمة حاجة. هتفهمي كل حاجة في الوقت المناسب. طيب مين الست دي اللي نايمة في أوضتي؟ واحدة مريضة جابها سري معاه. وقالك إيه عنها؟ وليه جابها هنا يا كاترين؟ فيلومين، أنا قلتلك معرفش حاجة عنها. أمال سري قال إيه عنها؟ قال اهتم بيها وراعيها واعطفي عليها وبس. تصرفات سري غريبة قوي. فيلومين، بتحبي سري؟ أنا بحبه، بس يا ترى هو بيحبني؟ أعتقد إنه بيحبك. أنا خايفة أكون عايشة في وهم. ها نامت؟ من ساعة وأكتر. ايه بقى اللي انت مش فاهماه ونفسك تفهميه وتعرفيه يا كاترين؟ انت ليه قلت للست المريضة اللي جبتها الفيلا هنا إني أختك؟ علشان تحس بالأمان وتبعد الخوف عن قلبها. تفتكر إنها السؤال التاني اللي محيرك ممكن أعرفه؟ مين الست دي؟ واحدة جات لي مكتبي وليها مشكلة. مشكلة إيه؟ مش مهم نوع المشكلة. جبتها هنا ليه؟ علشان أعالجها وأريحها. تعالجها؟ حبا في الخير. انت مش عارفة ان انا بحب الخير لكل الناس يا كاترين؟ سري، أرجوك صارحني بالحقيقة. فلومين أختك قالت لك إيه عنها؟ نفس الأسئلة اللي محيراني سألتها لي هي. وطبعا ما لقيتيش إجابة؟ لأني لغاية دلوقتي مش عارفة إجابة لكل الأسئلة اللي بفكر فيها. وفلومين زعلت طبعا. سري، أنت راجل ذكي
وفاهم مشاعر أختي فلومين. أنا عارف إن هي بتحبني. وأنت مشاعرك إيه من ناحية أختي فلومين؟ لو ما كنتش بحبها ما كنتش خليتكم لحظة واحدة في الفيلا. نرجع للست المريضة. إيه؟ مستغربة إن أنا أكون راجل خير وجبتها علشان أعالجها؟ أنت مش طبيب يا سريع عشان تعالجها. أنا عارف إن أنا محامي، وعلشان كده هريحك، بس أفضل إن الكلام اللي هقوله ما تعرفهوش أختك. كلام إيه؟ أنا هأمن على حياتها. وإيه هدفك من التأمين ده؟ بداية، وبداية صح في رأيي، للحصول على أكبر مبلغ بحلم إن أنا أحصل عليه. إزاي؟ لما أقولك إن أنا هأمن على حياة واحدة زيها مريضة تبقى فهمتي إيه؟ أيوة، بس شركات التأمين هترفض تأمن عليها وهي مريضة بالشكل ده. عارف ومتأكد، وكلامك صح. أمال إزاي هتأمن عليها؟ لو واحدة صحتها سليمة وتقدمت لشركة تأمين هيحصل إيه؟ هتوافق وتأمن عليها؟ أفتكر الموضوع كده يبقى مفهوم؟ أيوة، لكن علشان ما تحيريش نفسك، أنا هأمن عليها، على الست المريضة دي، بس اللي هيتقدم لشركة التأمين باسم المريضة دي واحدة تانية. مين؟ أنت يا كاترين. أنا؟ يعني هتقدم لشركة التأمين باسم الست المريضة؟ ويتم الكشف الطبي عليكي وتموت الست المريضة واخد أنا قيمة التأمين. بس ده تزوير. أنا فاهم كده كويس طبعا، وعندي الشهود ومرتب كل حاجة. إيه مالك؟ الخوف ده أنا معرفوش وما حبوش، وأنا فاهم كويس قوي إيه اللي أنا بعمله. أفتكر فهمت المطلوب منك كويس. أنا فاهم كويس. كاترين هتتقدم لشركة التأمين باسم الست المريضة ويتم الكشف عليها. وهشهد وأقول إن كاترين هي الست المريضة. عارف اسم الست المريضة كويس؟ ومش ممكن أنساه. المبلغ اللي هاخده من شركة التأمين مش بسيط، وعلشان كده هديلك مبلغ ما كنتش تحلم بيه. مش مهم المبلغ اللي هاخده، المهم تخلصني من مراتي. هتخلص منها، وزي ما قلت لك هتاخد مبلغ ما كنتش تحلم بيه أبدا. أنا نفسي أفهم حقيقة اللي بيحصل هنا. فلومين، أنا مش عايزاكي تفكري في أي حاجة. في أمور غريبة بتحصل هنا، أنا مش فاهماها. زي إيه؟ في ناس بتدخل هنا وما بتخرجش، وساري صامت. الناس اللي بتخرج وانتي نايمة. طيب الست المريضة دي؟ اطمني، ساري بيحبك. أنا عارفة، بس الست دي ليه قاعدة هنا؟ حبا في الخير، ساري عطف عليها وقال لازم نعالجها. أرجوكي بلاش كلام دلوقتي، ادخلي أوضتك بسرعة، ادخلي أوضتك. كنت بتكلمي أختك في إيه؟ اطمن، أختي ما عرفتش حاجة. أنا بثق فيك يا كاترين. كل اللي عملته معاك لازم يخليك تثق فيا. أفتكر دلوقتي آن الأوان لتنفيذ أهم مرحلة بالنسبة لنا. ممكن أعرفها ولا مش من حقي أعرف؟ لا، إزاي؟ من حقك تعرفي طبعا، لأنك أنت اللي هتقومي بالتنفيذ يا كاترين. ساري، لو اديتيني فرصة أتكلم مش هنضيع وقت كتير. اتفضل اتكلم. الست المريضة اللي أنا مقعدها هنا في الفيلا لازم نقضي عليها، وفي أقرب فرصة. جريمة جديدة؟ من غير أي دليل ضدنا. إزاي؟ واحدة ست زيها مريضة محتاجة رعاية، لو ما حصلتش الرعاية والاهتمام والعلاج اللازم مصيرها هيكون إيه؟ هتموت. وعلشان ننتهي من العملية في أقل وقت ممكن نسقيها خمرة وقلبها ضعيف ومش هيتحمل. ولو رفضت تشرب الخمرة؟ لو خرجناها بالليل وعرضناها لتيارات هواء، لو سهرناها، لو أرهقناها، مؤكد الأمور دي وغيرها كتير ممكن يخلوا الوفاة تبقى وفاة طبيعية، وساعتها تموت وناخد قيمة التأمين. ومع كل التصرفات دي لازم نظهر إن احنا مهتمين بيها وخايفين عليها جدا. مفهوم. يعني لو أكلناها وشربناها وأفرطنا في الأكل والشرب هتحس إن احنا مهتمين بيها وبنعطف عليها. الإفراط في الأكل ممكن يوصلنا لهدفنا بسرعة. أفتكر أنت فهمت المطلوب منك كويس يا كاترين.
ايه رأيك؟ الأكل لذيذ، بس في خطورة على حياتي. انت بقيتي كويسة قوي ومحتاجة للأكل عشان تقومي وتمشي. ميرسي على رقتك وطيبتك. أنا حاسة إني بقيت أفضل وصحتي اتحسنت. عشان كده هتخرجي وتسهري معانا. أسهر؟ بس أنا كده ممكن أتعب. مش اتفقنا ما نفكرش في التعب وننسى المرض خالص؟ منوعات الراديو، كاترين، حصريات درامية. انت ليه خرجتيها؟ تعرضها لتيارات الهواء ممكن يتعبها ويأذيها. الدكتور هو اللي قال لازم تخرج. وازاي تخليها تشرب خمرة؟ فلومين، الدكتور قال ايه؟ اوعي تحاولي تقنعيني ان ده صح. أرجوكي بطلي كلام. قبل كده قلتلك ان في حاجات كتيرة بتحصل انا مش فاهماها، وقلتلي ابطل كلام. لامتى هسكت؟ اتفضل يا دكتور. سري رجع، اوعي تتكلمي. ده جايب معاه واحد شكله غريب قوي. مش سامعاه بيقول له يا دكتور؟ دول دخلوا اوضه الست المريضة. مؤكد جابه عشان يكشف عليها. انا هدخل اشوف ايه اللي حصل. لا. لا ليه؟ انا لازم اطمن عليها. ازاي الحال يا دكتور؟ صحتها أحسن بكتير من الأول. وطلباتك يا دكتور؟ مش لازم تقعد في السرير، المفروض تخرج، تضحك، تجري، تلعب وتبتسم للحياة. هو ده فعلا اللي أنا عايز أقوله. طيب والأكل؟ لازم تاكل كتير قوي. بس يا دكتور، المريضة قلبها ما يتحملش الأكل الكتير والإرهاق المستمر. فلومين، ها؟ أعتقد إن الدكتور بيفهم أفضل منك في المسائل دي، مش كده يا دكتور؟ طبعا مؤكد أنا فاهم شغل كويس. بس أنا قبل ما أجي من ألمانيا كنت... أرجوك يا فلومين، أرجوك، الدكتور ما عندوش وقت يسمعك. أنا فعلا ما عنديش وقت. كاترين، خدي أختك وسيبوني مع الدكتور. يعني الدكتور اللي كان مع الست المريضة مزيف، مش دكتور حقيقي يا كاترين؟ ولازم نقضي عليها في أقرب فرصة قبل ما يتكشف الموضوع ويكون مصيري إني... وليه؟ ليه كده يا كاترين؟ ليه تسمعي كلام سريع؟ ده تزوير وجريمة خطيرة. وأنا اشتركت في الجريمة دي وانتحلت شخصية الست المريضة. اللي بسمعه شيء فظيع. سري قال إن دي آخر عملية هيقوم بيها وهنقبض قيمة التأمين وبعد كده هيتجوزك. سري هو اللي قال كده؟ وعشان أنا عارفة إنك بتحبيه وافقته. لكن أرجوكي سري ما بيحبش الكلام الكتير وانتي عارفة ظروفنا كويس. ليه؟ وإيه اللي جابنا من ألمانيا لفرنسا؟ إيه قيمة الندم دلوقتي بعد كل اللي حصل؟ كاترين، انت... أنا سمعت كل حاجة، ما تخافيش. أنا سعيد جدا إنك قلت لأختك فلومين كل حاجة ومبسوط قوي. وزي ما قلت لها دي آخر عملية، بعدها هناخد قيمة التأمين والباقي مفهوم. سري كان لازم... أنا بحبك يا فلومين، بحبك ونفسي أسعدك. أيوة، بس اللي بيحصل ده... أنا محامي وفاهم القانون كويس، ولغاية دلوقتي مفيش أي خطأ وقعت فيه. ولو أنت مش مقتنعة بتصرفاتي أو عندك شك ولو لحظة واحدة إن أنا ما بحبكيش، قولي لي يا فلومين، وأنا مستعد أسفرك من فرنسا لألمانيا، ده إذا كنت بدأت تكرهيني يا فلومين. عرضناها لطيارات الهواء، أكلناها كتير، سقيناها خمرة، أرهقناها بالسهر، ومع كل ده مش عايزة تموت. دي بدأت تخف وصحتها اتحسنت. حاجة غريبة جدا، والوقت بيمر بطريقة مزعجة ومملة. هو رأيك إيه؟ مفيش غير حاجة واحدة، الزرنيخ. لازم نحط لها الزرنيخ في الأكل ونقضي عليها وننتهي منها في أقرب فرصة. الست المريضة ماتت؟ ماتت موتة طبيعية، والطبيب كشف عليها وحرر لها شهادة الوفاة. قصدك الطبيب المزيف؟ لا، ده دكتور حقيقي اللي حرر لها شهادة الوفاة، مش دكتور مزيف. طيب الدكتور المزيف راح فين؟ معرفش، بس أنا شفته داخل الفيلا قبل ما الست تموت. اللي شفتيه واحد تاني. جايز، بس الراجل ده ما خرجش من الفيلا، وكمان شفت حوض مليان. فلومين، كفاية ما تكمليش أرجوكي. نفسي أعرف حقيقة اللي بيحصل هنا. أنا بدأت أخاف، الخوف مالي قلبي. كاترين؟ أيوة. شايفة إيه ده يا كاترين؟ ده حبل.
والطريقة اللي عليها الحبل ده ما بتفكركيش بحاجة؟ ايه مالك؟ انا اقولك، اعتقد انه بيفكرك بحبل المشنقة. سري، انت بتفكر في ايه؟ في نفس اللي انت بتفكري فيه يا كاترين. مش فاهمة. اعتقد ان انت ذكية جدا وفاهمة كويس قوي. في اللحظة اللي احس فيها ان انسان بيفكر في الخيانة هيكون مصيره واضح، الموت. انا مستعد اخد اختي وارجع المانيا. خسارة. انت ناسية ان انا بحبها ومش ممكن اتخلى عنها. من فضلك اهدي شوية. اختي هتتقتل. ومين اللي هيقتلها؟ سري. مين سري؟ وليه عايز يقتل اختك؟ انا اقتل فلومين؟ مين قال كده؟ اختها كاترين قالت انك هتقتلها. مؤكد قالت الكلام ده وهي مش في وعيها؟ تفتكر قالت الكلام ده ليه؟ اسألوها. بس اللي لازم تعرفوا ان انا ساعدت كاترين وفلومين بعد ما جم من المانيا لفرنسا، وانا اللي خليتهم اخدوا الجنسية الفرنسية. ارجوك استدعي فلومين واسألها. انا استدعيت اختك فلومين. مؤكد قالت ان سري عايز يقتلها. بالعكس. امال قالت ايه؟ سري بيحبني واتفقنا على الجواز، ومش ممكن يفكر لحظة واحدة إنه يسبب لي أي متاعب. لا لا لا، خدعها باسم الحب. أنا هحكي لك على كل حاجة. المحكمة لازم تعرف ان كل اللي قالته كاترين مجرد وهم. ايوه، وهم صوروا ليها خيالها المريض. لما عرفت ان انا بحب اختها فلومين فكرت ازاي ان هي تفرق بينا، وجت علشان تبلغ عني وتتهمني بجرائم انا معرفش عنها اي حاجة. المحكمة يهمها تعرف الحقيقة، ويهمها كمان انك تثبت براءتك. اذا كانت المحكمة بتقول لي اثبت براءتي، فانا بطلب من المحكمة تثبت ادانتي. سري، انت محامي وفاهم القانون كويس. الغلطة الكبيرة اللي ارتكبتها في حياتي ان قلبي عرف الخير والرحمة. لما جت للست المريضة عطفت عليها واخدتها الفيلا عندي وعالجتها، وطلبت من الاختين كاترين وفلومين الاهتمام بيها لغاية ما ماتت. انت كنت مقعد فلومين وكاترين عندك ليه؟ لاني حبيت فلومين وكنت ناوي اتجوزها، وكفاية ان انا ساعدت الاختين واديتهم الجنسية الفرنسية. الست المريضة اللي كانت مقيمة عندك ماتت ازاي؟ موتة طبيعية جدا، واستخرجت ليها شهادة وفاة من الطبيب. الطبيب ده مزيف. الطبيب موجود وممكن تسألوه. أنا كشفت على الست المريضة قبل كده، وكانت تعبانة جدا وبتشكو من مرض في صدرها. وانت اللي اديت لهم شهادة الوفاة؟ ما شكتش لحظة واحدة انها ماتت بالسم، لاني قبل كده كشفت عليها زي ما قلت. كاترين بتقول انك خدت 1000 فرنك عشان تحرر الشهادة دي. انا فعلا خدت المبلغ ده، لاني ساريه المحامي ألح علي اقبله. تاخد مبلغ كبير زي ده وما تشكش ولو لحظة واحدة في حقيقة موتها؟ أنا من أصل ألماني. ممكن توضحي للمحكمة إزاي اكتسبت الجنسية الفرنسية؟ أنا جيت من ألمانيا لفرنسا واشتغلت مربية عند ست أرملة. الست الأرملة دي عشان تضمن قعادي عندها اتصلت بسريه. علشان تضمني إنها تفضل في فرنسا ممكن نديها الجنسية الفرنسية، والجنسية الفرنسية ممكن تحصل عليها لو اتجوزت واحد فرنساوي. بعد ما قال لها سري الكلام ده اتفقوا مع بعض وجوزوني لواحد معرفوش، وبكده حصلت على الجنسية الفرنسية. فين جوزك يا كاترين؟ معرفش عنه حاجة، اختفى. وليه ما بلغتيش عن اختفائه؟ ما كنتش أقدر أتصرف أو أعمل أي حاجة، لأني كنت خايفة من سري. خايفة منه ليه؟ لأني اشتركت معاه في التزوير وانتحلت شخصية الست المريضة، وكل ده عشان ياخد سري قيمة التأمين. وإيه حكاية أختك فلومين مع سري؟ كنت فاكرة إنه بيحبها، عشان كده سكت عشان أضمن لها السعادة. كنت خايفة عليها، لكن لما حسيت بغدر سري وعرفت إنه عايز يتخلص منها بلغت عنه.
لما خرجت أختي علشان تبلغ عن سري فهم، وعشان كده أكد لي إنه بيحبني. قال لك ايه سري؟ آخر حاجة كنت أتصورها كنت فاكر إن كاترين بتحبك، لكن اتضح لي إنها بتكرهك. أختك مش عايزانا نعيش مع بعض في سعادة. ما كنتش فاكر إن قلبها مليان حقد وشر، وأكبر دليل على الشر اللي جواها إنها سمت الست المريضة علشان تخلص منها ومني. يا خسارة، أجمل وأرق قصة حب محكوم عليها بالفشل، والسبب أختك. أكتر من 100 شاهد سمعتهم المحكمة، ومعظمهم أدانوا ساريه وقالوا إنه مزور وقاتل، وثبت إن كتير دخلوا الفيلا وما خرجوش. ومع ذلك مش راضي ساريه يعترف بالحقيقة. وبيأكد إنه ملوش صلة باللي حصل، وبيلقي كل التهم على كاترين. الجريمة بقت شغل الشاغل لكل صحف فرنسا. والناس ملهاش حديث في أنحاء فرنسا إلا عن المتهم. أكبر المحاميين وأشهرهم داخل محكمة إكس أند بروفنس الفرنسية. ده كفاية إن التحقيق استمر في القضية من 2 مارس 1931 إلى 19 أغسطس 1932. مدة كبيرة، والناس ملهاش كلام إلا عن القضية. المتهم سريع عنده مقدرة عجيبة وغريبة على قلب الحقائق لصالحه. يا ترى هتكون النهاية إزاي؟ والسرير المتهم هيفضل ينكر على طول، ولا تحت ضغط المحكمة هيعترف بالحقيقة؟ ومصير سريع هيكون إيه؟ هذه القضية هي قضية المحامي المشهور ساري. هو رجل من رجال القانون قد استخدم كل الذكاء الذي أوتيه، وقد أوتي منه الشيء الكثير في ابتزاز المال من شركات التأمين، فصار يبحث عن الضحايا ويزور ويقتل ويدفن البعض بأسماء البعض الآخر. لقد تمكن من الحصول على 1,700,000 فرنك من شركات التأمين، ولما أمسك به القضاء استطاع بذكائه المدهش أن يؤخر التحقيق 2.5 عام. إنه يقف أمام المحكمة غير عابئ ولا مكترث، ولا يبدو عليه أي أثر للقلق، وكأنه قد تعود هذه المواقف الحرجة، أو كأنه خالي الذهن عن كل ما يهدده. لقد أغرى زوجة رجل فتبعته وقتلها، وأغرى رجلا آخر بالتخلص من زوجته مقابل مبلغ من المال ثم قتلها. عشرات الجرائم تمت داخل مسكنه. أتعرفون أين تختبئ هذه الجثث؟ إنه يضعها في حوض مملوء بحامض الكبريتيك لتتحلل وتختفي معالم جرائمه. ثم كانت آخر جرائمه الفظيعة عندما أحضر السيدة المريضة وأمن عليها وقتلها بالسم، واستطاع رشوة الطبيب لاستخراج شهادة وفاة لها. لقد استمعت المحكمة إلى أكثر من 100 شاهد. إن هذا المجرم غير خليق بأية شفقة أو رحمة، رجل لا قلب له ولا شعور. إنه خفاش ومصاص للدماء. يا ترى محامي المتهم هيقول إيه؟ ده من أشهر المحاميين في فرنسا. لا أدري كيف يوصف المحامي العظيم ساري بأنه خفاش مصاص للدماء. إنه صورة عظيمة من صور الرحمة. الجرائم التي نسبت إلى ساريه لم يرتكبها، وإنما قامت بها كاترين وأختها فلومين دون علمه. الخطأ الذي وقع فيه ساري أنه سمح لهما وهما ألمانيتان بالتواجد في فيلته، وتركهما دون أن يعرف أنهما قد ارتكبتا هذه الجرائم. وأرجو أن تستمع المحكمة مرة أخرى إلى شهادة فلومين. ساري ملوش ذنب في كل اللي حصل. ده بيحبني، وما كانش يعرف بكل الجرائم اللي ارتكبتها أختي كاترين. لا اوعي يخدعك مرة تانية باسم الحب. لا كاترين وقعت على الأرض. إيه اللي جرالها؟ كاترين ماتت جوه المحكمة من الصدمة. شهادة أختها ضدها قضت عليها. ماتت كاترين. يا ترى هيكون مصير ساري إيه بعد الموت المفاجئ ده؟ المحلفين قعدوا ساعات طويلة للمشاورة، وبعد ما ردوا على 174 سؤال وجهتها إليهم المحكمة،
اعتبرت المحكمة بشهادة الشهود إن ساري هو المسؤول عن كل الجرائم اللي حصلت. وحكمت المحكمة على ساري بالإعدام. وبالرغم من الحكم ده، وبالرغم من كل الظروف اللي عاشها، وسمع لأكتر من 100 شاهد ضده، ما اهتزش. لأنه فعلا زي ما قالت المحكمة مش إنسان، ده خفاش مصاص للدماء. فلومين الأخت الصغيرة اللي كانت بتحب ساري وشهدت ضد أختها، كانت فاكرة المحكمة بعد شهادتها هتبرأ ساري وتعيش معاه في السعادة اللي كانت بتحلم بيها. ولما سمعت حكم الإعدام عليه بدأت تهزي بألفاظ غريبة. لا لا، كاترين ما تسيبنيش يا كاترين. ساري اوعوا يعدموك. انا بحبك يا ساري. لا ابعدوا حبل المشنقة. ونقلوها لمصحة عقلية بعد أن فقدت آخر أمل في حب إنسان عرف قلبه الحقد والكراهية والشر. وقعت أحداث هذه القضية في أمريكا عام 1966. جانيت، يلا اصحي بقى يا جانيت. هي الساعة كام يا شارلي؟ صباح الخير. صباح النور. يلا بقى وبطلي كسل، ده انا صاحي من بدري ومش راضي اصحيكي. ليه الساعة كام؟ وإيه اللي مصحيك بدري كده؟ الساعة دلوقتي يا ستي 5:30. لسه بدري يا شارلي. يا دوبك ألحق شغل يا جانيت. الله، أنت مش هتاخد أجازة النهاردة وتريح نفسك عشان كنت تعبان امبارح؟ لا أنا حاسس إني بقيت كويس. أيوة بس الدكتور قال لك. يو جانيت أرجوكي بلاش سيرة الدكاترة دلوقتي والأدوية، أرجوكي. يلا يا حبيبتي بقى، قومي من السرير. إيه ولا مش ناوية تروحي الشغل؟ ما دام أنت رايح شغلك هقعد في البيت أعمل إيه لوحدي؟ إيه ده؟ مين اللي بيخبط بالشكل ده؟ ومين جاي لنا الساعة دي؟ دي لازم جارتنا. جارتنا؟ أيوة لازم، هي أصل والدتها كانت تعبانة قوي امبارح. يا ترى إيه اللي حصل لها؟ طيب خليك أنت، أنا هفتح الباب. أنت مين؟ مش مهم تعرف أنا مين، المهم ما تعملش أي حركة أو صوت. مش فاهم. مش لازم كمان تفهم. اسمع، لو ما سمعتش كلامي هضطر أفرغ المسدس ده في دماغك. قلت لك ما تتكلمش. حاضر، بس أرجوك نزل المسدس ده، ابعده عن دماغي. مين معاك هنا في البيت؟ مفيش غيري أنا ومراتي. انده لها بسرعة. حاضر. رايح فين؟ انده لها وانت معايا هنا. طيب لو سمحت شيل المسدس ده، لحسن لو شافته مراتي ممكن يعني انده لها وبطل كلام. حاضر. جانيت جاية حالا يا شارل. حضرتك عايز ايه؟ هتفهم كل حاجة في الوقت المناسب. صباح الخير. افتكر انت تهمك حياتك وحياة جوزك. في ايه؟ تسمعوا كلامي وتنفذوا طلباتي والا هقتلكم انتوا الاتنين. وتقتلنا ليه؟ جانيت ارجوكي ما تتكلميش خالص واسمعي كلامه. انت مين؟ اسكتي. ايه طلباتك ايه؟ محتاج شوية هدوم غير اللي انا لابسها. حاضر. وايه تاني؟ هدومي زي ما انتوا شايفين غرقانة مية ولازم اغيرها. حاضر، كل طلباتك هننفذها، بس يعني لو سمحت بلاش المسدس ده. بسرعة، عايز هدوم. حاضر. استنى. مش بتقول عايز هدوم؟ هدخل اجيب لك الهدوم. اقفلوا الشبابيك. الشبابيك كلها مقفولة، احنا اصلنا لسه صاحيين من النوم من فترة بسيطة. فين التليفون؟ موجود. كويس، قدامي لو سمحتوا انتوا الاتنين. بسرعة اتحركوا. أخبار ويلسون إيه؟ الملازم ويلسون في المستشفى وحالته خطيرة لأن المجرم أطلق الرصاص على بطنه. ممكن أعرف اللي حصل بالظبط؟ أنا لاحظت وجود سيارة بتجري بأقصى سرعتها، جريت وراها. وإيه اللي حصل بعد كده؟ كإجراء احتياطي عادي طلبت باللاسلكي إحدى السيارات الدورية، وجت السيارة وفيها الملازم ويلسون، واستطعنا أننا نوقف السيارة اللي كان فيها هاري. مين اللي كان في السيارة مع هاري؟ كان معاه 2. قالك إيه هاري؟ طلبت منه رخصة السيارة، اداني الرخصة وقال لي السيارة دي مش بتاعتي. واضح من رخصة السيارة إنها مش بتاعتك يا هاري. طلباتك. ممكن أفتش السيارة؟ وتفتشها ليه؟ مفيش حاجة فيها. قلت لك السيارة مش ملكي.
وايه اللي حصل بعد كده؟ بعد تفتيش السيارة عثرت على بندقية صغيرة. وهاري عمل ايه بعد ما لقيتم البندقية في السيارة؟ اللي حصل كان مفاجأة بالنسبة لي. قبل ما أسأل هاري عن البندقية فوجئت بيه بيطلع مسدسه وبيضرب الملازم ويلسون في بطنه. وبعدين؟ بعد كده جري بالسيارة لوحده. والاتنين اللي كانوا معاه؟ زميل لينا من الضباط قبض عليهم، وكنت مضطر أشوف الملازم ويلسون واطمن عليه، ونقلته بسرعة لأقرب مستشفى. ودلوقتي بعد ما غيرت هدومك تحب تاكل يا هاري؟ لا. منوعات أفتكر الراديو إحنا نفذنا كل حصريات ممكن درامية. تسكتي شويه؟ من حقنا نعرف أنت عايز إيه. قلت لك اسكتي اسكتي. حاضر هتسكت بس يعني ايه نعرف طلباتك ايه؟ عايز فلوس، أي مبلغ عايزه مستعدين ندفع لك. مش عايز. أرجوك، أنا جوزي تعبان والدكتور محذره من أي انفعال. الانفعال خطر على قلبه. طول ما انتوا ساكتين مش هيحصل اي مشكله. احنا بقالنا مدة ساكتين وصامتين، آخرتها إيه بس؟ راديو. عايز راديو بسرعه. عايز الراديو ليه؟ اوامري لازم تتنفذ والا هضطر اقتلكم انتوا الاتنين. مين اللي ضرب الضابط بالرصاص؟ هاري هو اللي ضربه ازاي؟ بعد ما فتش الضابط العربية ولقى فيها بندقية خاف هاري انه يقبض عليه فضربه بالرصاص. البندقية اللي كانت في العربية بتاعت مين؟ معرفش عنها حاجة، وانا مجرد ما شفت عربية البوليس سلمت نفسي على طول. انت ايه صلتك بهاري؟ مجرد صديق. انت خرجت من السجن امتى؟ انا ما كنتش في السجن. امال ايه الظروف اللي عرفت فيها هاري؟ كنت اعرفه من زمان. كنتوا واخدين العربية ورايحين فين؟ كنا بنتفسح بس. زميلك اللي كان معاك انت وهاري قال انكم كنتم بتدبروا للسطو على بعض. لا ما حصلش، ده كذاب. هاري هرب بالعربية على فين؟ ما اعرفش. ايه المعلومات اللي انت تعرفها عن هاري؟ اسمه هاري جوزيف. في سنة 1954 أرسل للسجن مرتين. وإيه التهمة اللي وجهت إليه؟ السطو والسرقة بالإكراه، وأطلق سراحه في ديسمبر سنة 1965. وبعد كده إيه اللي حصل له؟ عثر بعد كده على وظيفة في جمعية الرفق بالحيوان، وترك الوظيفة بعد حوالي 5 أسابيع. ليه؟ ده اللي هنعرفه من مراته. في معلومات تانية عن هاري؟ في الشهر اللي فات ارتكب 3 حوادث سطو مسلح وهو بيضع قناع على وشه. هاري إنسان طيب قوي. أنا مراته وعارفة حقيقة شعوره. مين اللي اداله العربية اللي كان راكبها؟ معرفش. طب آخر مرة زارك هنا في البيت كان إمتى؟ من يومين وبعد كده ما شفتوش. تفتكري هو راح فين؟ معرفش ما شفتوش خالص من يومين زي ما قلت لك. طب إيه اللي خلاه ساب وظيفته في جمعية الرفق بالحيوان؟ ما عجبتوش الوظيفة. ليه ما عجبتهوش؟ لما ساب الوظيفة سألته ليه سبتها يا هاري؟ رد عليا وقال مش قادر اتحمل منظر الكلاب والقطط وهي بتموت قدامي. هاري هو اللي قالك الكلام ده؟ أيوة، مش بقولك إنسان طيب ومشاعره رقيقة. طب ليه ما نصحتوش يدور على عمل يعيش منه بدل السرقة والسطو المسلح؟ قلت له، هو وعدني يدور على عمل. الكلام ده قالهولك امتى؟ بعد ما خرج من السجن. أصل زيارته لوالده هي اللي تعبت أعصابه. وزيارته لوالده تعبت أعصابه ليه؟ لأن اللي حصل كان مفاجأة له. رجع بعد الزيارة وهو بيبكي. مش ممكن. مالك يا هاري؟ ايه اللي حصل؟ ليه يحصل كده؟ ليه؟ فهمني يا هاري، ريحني، أنا مراتك، اتكلم. والدي مات وأنا في السجن. مات؟ أيوة مات، وكانت مفاجأة بالنسبة لي. كان لازم حد يديني خبر، كان لازم أعرف. مؤكد وجودي في السجن وبعدي عنه أثر عليه. وبعدين هاري عمل ايه بعد كده؟ زي ما قلت لحضرتك، موت والده أثر عليه تأثير خطير وخلاه مش طبيعي. أنا بقول لحضرتك وبسألك هاري راح فين؟ معرفش. اسمع كلامي، خد القرص ده يا شارلي. قلت لك انا كويس. بس القرص ده مهدئ، ممكن يريح اعصابك. جانيت انا اعصابي سليمه. هاري تحب تاخد قرص يهدي؟ لا، افتكر يعني بعد ما اطمنت لنا ممكن تحكي لنا حكايتك. انا نفسي اعرف هو مات ولا لسه حي. انت بتتكلم عن مين؟ الضابط اللي كان عايز يرجعني السجن. ايه
وكان عايز يرجعك السجن ليه؟ كنت ماشي انا واصحابي بالعربيه، اصر يفتشها ولقى فيها بندقيه. خفت من السجن، اضطريت اضربه بالرصاص. انا في سؤال محيرني. سؤال ايه؟ جانيت ارجوكي بلاش كلام. خليها تتكلم. طيب. عايزه تسالي عن ايه؟ ايه اللي خلاك اخترت شقتنا احنا بالذات؟ بعد ما ضربت الضابط بالرصاص جريت بالعربيه، وبعد كده سبتها لاني خفت يكون الضابط خد نمرتها. وانا بجري وقعت في بركه ميه، وقمت بعدها هدومي كلها اتبلت، وفضلت اجري لغايه ما حسيت بالتعب. اول بيت صادفني بيتكم. افتكر دلوقتي فهمتي. ممكن ما تتكلميش؟ حاضر، بس ارجوك شارلي جوزي ممكن يستريح في السرير. مين قال اني عايز استريح؟ خلوني هنا معاه، انا كويس. اعملوا اي حاجه، بس سيبوني افكر ايه اللي ممكن اعمله. فين التليفون؟ اهو قدامك اهو. عايز التليفون ليه؟ بيطلب مين؟ وايه اللي هيعمله؟ ردي على التليفون، ومش عايز اي حد يعرف اننا موجودين هنا. لو كان هاري اقول له ايه؟ حاولي تعرفي منه المكان اللي هو قاعد فيه. الو هاري، ايه اللي حصل لك يا هاري؟ عامل ايه؟ فهمني، انت فين؟ طمني عليك ارجوك يا هاري. عنوانك ايه؟ نفسي اشوفك. لا يا هاري، لا، بلاش ترتكب جريمة جديدة. اوعدني ما تأذيش حد، ما تحطش نفسك في مشاكل يا هاري. كفاية اللي حصل لك. سامعاك. قولي عنوانك ايه؟ كنت بتتصل بمين؟ مراتي. كنت بتصل بيها عشان اعرف عملوا معاها ايه. وقالت لك ايه مراتك يا هاري؟ طلبت مني اسلم نفسي، لكن لا مش هسلم نفسي. ايوه مش هسلم نفسي مهما حصل. ايه الاخبار؟ تليفون مرات هاري مراقب، وخدنا العنوان وهيتم القبض عليه دلوقتي حالا. انا غبي. ليه عملت كده؟ ليه؟ ايه في ايه؟ كان لازم اكون حريص. ازاي اديها العنوان بالبساطه دي؟ وانتوا ازاي تدوني العنوان؟ مش انت اللي طلبت العنوان مننا؟ مراتي ليه سالتني عن العنوان؟ وليه قالت لي اسلم نفسي؟ ليه؟ مراتي بعتني. جات لها الفرصه عشان تتخلص مني، لكن لا مش هسلم نفسي مهما حصل. البيت محاصر من كل مكان. القوة وزعناها على البيوت المجاورة وخلف الأشجار اللي في الشارع. نهجم دلوقتي على البيت؟ لا، احنا لازم نضمن الأول سلامة سكان الشقة. مين في الشقة مع هاري؟ واحد راجل وزوجته، لازم نوفر لهم الحماية، لأن هاري مسلح ومش هيستسلم بسهولة. بص من ورا الستارة وقول لي ايه اللي بيحصل بره في الشارع. حاضر. خليك انت يا شارل، اللي عايز يطلبه مني علشان شارل تعبان ومش عايزين نرهقه. قد كده انت خايفة عليه؟ امال ليه مراتي مش خايفة عليا؟ ليه؟ جايز يعني كفاية. قلت لك بص من ورا الستارة. حاضر. في حد في الشارع؟ لا مفيش حد. عندك حاجة ممكن اشربها؟ طلباتك عايز ايه؟ اي حاجة. مفيش حد في الشارع وممكن تخرج. انا ما سألتكش عن رأيك. ايه بتبص على ايه؟ مؤكد مراقبني وعايزيني اخرج عشان يقبضوا عليا. رد على التليفون، ولو كانت مراتي خليني اكلمها. ايوه انا عايزها تيجي بنفسها عشان اخلص عليها. لو خلصت عليها هستريح وهسلم نفسي. ولو ما كانتش مراتك اكتب لي في الورقة دي من غير ما تتكلم اسم اللي بيكلمك. حاضر. الو، مين اللي بيتكلم؟ طيب لحظة واحدة خليك معايا. هات انا هكلمه. الو، اسمع يا حضرة الضابط، انا مش هسلم نفسي. ايوه مش هسلم نفسي،
ولو هاجمتم البيت هضطر اقتل اتنين اللي معايا. ايوه هقتلهم. هدد بقتل الاتنين اللي معاه لو هاجمنا البيت. وايه العمل؟ لو ادينا له فرصة يخرج هيبقى مش من السهل القبض عليه، وهنضطر لو خرج نطرده في الشوارع ونعرض حياة الناس للخطر. طب ما هو احنا لو مدينالوش فرصة للخروج هنعرض حياة الاتنين اللي معاه في الشقة للخطر. لازم نتصرف بسرعة لأنه متهور وممكن يعمل أي حاجة. بتبكي ليه؟ بالطريقة دي هتخليني افقد اعصابي. أنا خايفة على شال. كفاية كفاية. وخايفة عليك كمان. مش عايز حد يخاف عليا. اسمعي، لو خايفة على جوزك هاتيلي مراتي هنا، اقنعيها تيجي وتقابلني. أيوة لكن اطلبيها بقول لك، والا هضطر اقتل جوزك قدام عينيك. لا بلاش حكاية القتل دي أرجوك، أنا هطلبها لك. انا اللي هطلبها، وانت عليك تقنعيها تجيلي هنا، مفهوم؟ وايه اللي يضمن لنا انك يعني ما تقتلهاش لو جت هنا يا هاري؟ كلميها واقنعيها، والا هقتلك جوزك. ده قرار اخير ومش هرجع عنه، وافتكر انت يهمك حياة جوزك. الو. ايوه انا. انت مين؟ هاري. هاري عايزني ليه؟ ارجوك اقنعيه يسلم نفسه، انا خايفه عليه. ارجوك. انا هطلع فوق الشجره اللي جنب الشباك وهكسر الازاز وارمي قنبله مثيره للدموع داخل الشقه، وبالطريقه دي هنقدر نقبض عليه. لا استنى. أنا هطلبه للمرة الأخيرة في التليفون وهحاول أقنعه يسلم نفسه. الو. ايوه يا حضرة الضابط. ايه؟ انا موافق. ايوه موافق اسلم نفسي واريحكم من كل المشاكل، بس بشرط مراتي تيجي هنا. ايوه تيجي هنا وتقابلني، انا عايز اشوفها، من حق اتكلم معاها. لو نفذت طلبي زي ما فهمتك هتنتهي المشكلة وهسلم نفسي. ما نفذتش الشرط ده هقتل الاتنين اللي معايا. ايوه هقتلهم، وافتكر انت تهمك حياتهم. مش عايز اسمع حاجة، انا خلصت كل الكلام اللي عندي، ومش هرد على التليفون بعد كده، وهقطع سلك التليفون عشان ما يبقاش في وسيلة اتصال بيني وبينكم. نعم، قدامك نص ساعة مفيش غيرها. ايه اللي حصل؟ بسلامته قطع سلك التليفون. في الحالة دي لازم مراته تروح له. وليه عايز مراته في الظروف دي؟ الحقيقة هو مؤكد في سر بينهم. سر ايه؟ جايز يكون مخبي فلوس من اللي سرقها في مكان معين، وعايز يقول لمراته عليها. ده احتمال. على العموم هو علاقته بمراته مش مبنية على أساس سليم، عشان كده أنا خايف عليها. ايه اللي بينك وبين هاري جوزك؟ وليه مصر يقابلك قبل ما يسلم نفسه؟ معرفش. الافضل تقولي على كل حاجة عندك عشان نقدر نحميك. انا هروح له. ايوه هروح له، لان الاتنين اللي معاه في الشقة مالهمش ذنب. الشباك اتفتح، خلي بالك. ده في واحد بيشاور علينا. لا، ايه اللي حصل؟ بسرعة تعالى اقبضوا عليه. ايه اللي جرى؟ بسرعة أرجوك بسرعة، جوزي معاه وجايز يجرى له حاجة. افهم انت عملتي ايه؟ المجرم اهو قدامك. ايوه بس ده نايم. ايوه، لاني سقيته فنجان شاي فيه مخدر. انت ست عظيمة وقدمت خدمة جليلة للعدالة. انا ما عملتش حاجة، انا بس مسكت اعصابي وعرفت اكسب ثقة هاري. أنا عايز أسألك سؤال. إزاي حطيت المنوم لهاري في الشاي
من غير ما ياخد باله؟ كان لازم أعمل كده، لأنه قال هيقتل مراته. يقتلها؟ ليه؟ لأنها سألته على العنوان اللي هو فيه، وهاري من غير ما ياخد باله اداها العنوان، ولما اتصلتم بيه فكر إنها هي اللي أرشدتكم عنه وقرر ينتقم منه. من غير العنوان احنا كنا هنوصل له، لأنه كلم مراته وإحنا هناك عندها، والتليفون إحنا كنا مراقبينه. المهم إنكم قبضتم عليه بعد ما عشنا في محنة لمدة 8 ساعات. أيوة، 8 ساعات عشتها على أعصابي لأني كنت خايفة على جوزي. يا سلام، تعرفي يا جانيت، اللي حصل ده خلاني أحس قد إيه حبك ليا وخوفك. منوعات الراديو حصريات درامية. حب ليك يا شارلي. أبدا، بس اللي حصل ده أكد لي الحب، وخلاني كمان أتمسك بالحياة أكتر وأكتر وانسى مرضي. تعرف يا جانيت أنا بتمنى إيه دلوقتي؟ إيه؟ بتمنى إني أعرف إزاي أسعدك. أيوة، أعرف إزاي أسعدك يا حبيبتي. وقعت أحداث هذه القضية في أمريكا عام 1970. ازاي الحال دلوقتي يا نورمان؟ الدكتور قال إن حالتي بقت كويسة. والدكتور كمان طلب منه يسيب السرير ويتمشى شوية. وانا مع الدكتور في كل كلمة قالها. المفروض تمشي شوية وتسيب السرير. بس لو أعرف مين اللي عملها فيا، مين اللي قطع الحبل في السيرك وخلاني وقعت وكان عاوز يقضي عليا. نورمان، احنا مش اتفقنا ننسى اللي حصل؟ نورمان، أختك عندها حق، لازم تنسى كل اللي حصل، وخصوصا إنك خفيت وبقيت أحسن. أنسى اللي حصل؟ أنساه إزاي؟ أنساه إزاي وأنا فقدت عملي في السيرك وفقدت كل أمل في الحياة؟ نورمان، أرجوك بلاش التشاؤم ده. اللعبة دي أنا عملتها في السيرك عشرات المرات، اشمعنى الحبل ينقطع بالصورة الغريبة دي المرة دي؟ مين ضدك وممكن يفكر يقطع لك الحبل؟ مش عارف. إذا كان عندك شك كنت قلت للبوليس. أقول للبوليس إيه وأنا مش متأكد من أي حاجة؟ معنى كده إن عندك شك إن في حد معين قطع لك الحبل وخلاك تقع في السيرك قدام الناس. ساعات أحس إن في يد حقيرة هي اللي عملت كده، لكن أرجع وأفكر في كل اللي حواليا وأقول لنفسي محدش فيهم ممكن يكرهني. انت كنت محبوب من كل زمايلك في السيرك يا نورمان. وفين هم زمايلي دول؟ فين هم؟ موجودين، بدليل صديقك اللي ليل ونهار معاك. بمجرد ما دخلت المستشفى واطمنوا عليا كل واحد سابني وراح لشغله. ما هو مش ممكن يسيبوا أعمالهم في السيرك ويقعدوا جنبك بصفة مستمرة. عندك حق، أنا ساعات بفكر غلط. بكرة ترجع السيرك وتنسى كل اللي حصل فعلا، وساعتها تفتكر الأيام اللي قضيتها في المستشفى وكأنها رحلة صغيرة للراحة والاستجمام. ومين قال إن ممكن أرجع السيرك من تاني بعد الإصابة دي؟ نورمان، أنا عايزك تتمسك بالأمل. يا صديقي العزيز، لولا الأمل ده كان زمان انتهيت والماضي. نسيب الماضي شوية وتجاوبني بقى على سؤالي. سؤال إيه؟ مين اللي جاب لك بوكي الورد الجميل ده؟ معرفش. أنا كنت متوقع الإجابة دي زي عادتك، تحب دايما تخبي عني الحقيقة. أنا لو خبيت عن كل الناس مش ممكن أخبي عنك حاجة، لا أنت ولا أختي. هي أختي وأقرب الناس لقلبي، وأنت أعز وأخلص وأوفى صديق. مؤكد كان في حد عايز يقتل أخويا نورمان. على أي أساس بتقولي الكلام ده؟ ليه الحبل انقطع بالصورة دي؟ ليه؟ أخوكي نورمان ليه ما قالش للبوليس إنه بيشك في حد معين؟ ما عندوش أي دليل، وطبعا خاف يتكلم عشان ما يزعلش زمايله اللي معاه في السيرك. ده فعلا اللي حصل. وما دام ده حصل يبقى لازم نهتم بصحته وعلاجه وننسى الموضوع ده كله. بس أنا مش ممكن هستريح إلا لما أعرف مين اللي ورا الحادث ده. أنا بشك في واحد. مين؟ مش هقول على اسمه قبل ما الاقي الدليل. من حقك تعرف مين اللي بيبعت لك بوكيهات الورد يا نورمان. انت يا سالي، مفيش غيرك.
وعرفت ازاي؟ بعد مقابلتك ليا واهتمامك بيا كان لازم افهم واعرف ان الورود دي كلها من اجمل وارق واحده في الدنيا انت يا سالي. ويا ترى كنت بتقول عليا ايه؟ وانا لوحدي في اوضتي في المستشفى كنت ابص للورد واحس انه بيكلمني. يا ترى كانت بتقولك ايه الورود دي؟ كانت بتهمس، علشان كده ما كنتش بسمعها كويس. سالي، انت عملت كتير قوي علشاني. كفايه انك خرجتيني من حاله الحزن اللي انا كنت فيها. اولا انا ما احبش اسمع منك كلمه الحزن دي. الحزن ما عادش ليه مكان في حياتي بعد ما عرفتك يا سالي. بس انا نفسي اعرف سر اهتمامك بيا. لاني واحده من المعجبين بيك وباعمالك والعابك في السيرك. السيرك؟ يا خساره. احنا اتفقنا على ايه؟ مش قلنا بلاش الحزن والألم؟ يا ترى يا سالي ممكن ارجع السيرك وابدا من جديد؟ ليه لا يا نورما؟ انا عندي امل كبير. بس الاصابه اللي حصلت لي دي الاصابه شيء تافه جنب ارادتك القويه. هتخليني اتمسك بالامل. وبعدين هيتحقق الامل وارجع تاني اشوفك في السيرك واسمع الناس وهي بتسقف لك واغير من اعجاب الناس وحبهم ليك يا نورما. كفايه يا سالي، ما تخلينيش احلم اكتر من كده. كفايه ارجوكي. انا مش مطمنه لوجوده المستمر مع واحده زي سالي. ليه مش مطمنة؟ مش عارفه، لكن تعلقه بسالي مصلحة له. ازاي؟ نورمان بيحبها، ومع الحب هينسى الحادث اللي حصل له، ومع الحب ده كمان هيبتسم للدنيا ويعيش حياته من جديد. تفتكر ممكن ده يحصل؟ مؤكد، وبكرة أفكرك. تعرف ان دي اول مرة اجي المكان ده. وايه رأيك؟ المكان جميل وساحر يا سالي. انا مش بسألك عن المكان يا نورما، انا بتكلم عن حاجة تانية، عنك انت. عني انا؟ هو في حاجة شغلاني غيرك انت؟ يا ترى ايه شعورك، احاسيسك، بتفكر في ايه؟ سر ومش عارف اوصل ليه. سر ايه يا نورما؟ اهتمامك بيا يا سالي. انت ليه دايما تسألني السؤال ده؟ من حقي اعرف، من حقي. ليه عملت معايا كل ده، كل التضحيات دي بوقتك وبمالك؟ لاني زيك بالظبط كنت عايشة في ظروف سيئة. ظروف ايه؟ مش قلنا ننسى الماضي بكل آلامه وأحزانه؟ انت حريصة تخففي عني آلامي. اديني فرصة اتكلم معاكي، يمكن اقدر اخفف عنك آلامك. ليه بتفكرني؟ ليه يا نورمان؟ اذا ما كنتيش عايزة تحكي بلاش، وانسي ان انا سألت السؤال السخيف ده. لا يا نورمان، مهما كانت الظروف لازم تعرف الحقيقة كلها. حقيقة ايه؟ كنت عايشة معاه في سعادة كبيرة قوي. مع مين؟ مع فيكتور. كان غني، الفلوس معاه ملهاش حساب. وفقت على الحقيقة المرة. في يوم لقيته جاي بيجري عليا وبيقول لي: سالي في ايه يا فيكتور، مالك؟ لو حد سأل عليا دلوقتي قولي ان كنت هنا في البيت، ما خرجتش خالص النهارده طول النهار. انا مش فاهمة حاجة، ليه يا فيكتور؟ لو سمحتي قولي كده وبس. وقولي كمان اني كنت عيان ونايم في السرير وما صحيتش خالص. فيكتور، اقول كل الكلام ده ليه؟ بعدين هفهمك كل حاجة، مفيش وقت. بعدين يا سالي. وايه اللي حصل بعد كده؟ وسابني ودخل نام في السرير. وليه عمل كل ده؟ ده السؤال اللي ما كنتش لاقيه له إجابة. وبعد نص ساعة فوجئت بظابط قدامي وبيقول لي: فين فيكتور؟ فيكتور موجود هنا في البيت. رجع امتى؟ رجع؟ لا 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 لا، ده ما خرجش خالص النهارده من البيت. انت متأكدة من الكلام ده؟ ايوه طبعا، ده نايم في السرير لانه مريض وما صحيش خالص من الصبح. طيب بيشتكي من ايه؟ أزمة جات له الصبح وعلشان كده ما خرجش من البيت. ممكن اشوفه واطمن عليه؟ اتفضل. فيكتور، يا فيكتور.
فين فيكتور اللي بتقول انه ما خرجش طول النهار؟ كان هنا. ايوه كان هنا. انت مش قلتي انه عنده ازمه ونايم في السرير؟ انا مش عارفه، لكن يمكن ايه؟ تعالي معايا. ها، وعملوا معاكي ايه؟ خدوني وحققوا معايا، واصريت على اقوالي علشان احميه. تحميه من ايه؟ معرفش، لكن سمعت كلامه وقلت انه ما خرجش من البيت من الصبح، واني انا خرجت شويه وكنت فاكراه نايم في البيت. وايه اللي حصل بعد كده؟ قابلت فيكتور. جالك البيت؟ لا، بعت لي ورقه مع واحد معرفوش وحدد لي مكان علشان اقابله فيه. رحت لقيته مستنيني بعربيته. سالي، قلت ايه للبوليس؟ افهم ليه البوليس بيطاردك؟ ليه يا فيكتور؟ متهميني بقتل وسرقة واحد صديقي. قتل وسرقة؟ هفهمك كل حاجة. سالي، أنا عملت كل اللي عملته ده عشان أسعدك يا حبيبتي. وقال لك ايه فيكتور بعد كده؟ مش مهم اللي قاله، المهم انهم قبضوا عليه وحكموه. ومصيره كان ايه؟ السجن مدى الحياة. يعني التهمة ثبتت عليه؟ حاولت المستحيل علشان أدافع عنه، لكن النهاية كانت مؤلمة. ومصيره كان السجن مدى الحياة زي ما قلت لك. شيء مؤلم. حاولت أتغلب على الصدمة لغاية ما شوفتك في السيرك أنت بتقع من على الحبل. حسيت سالي أرجوك. ما قدرتش أعمل حاجة لفيكتور وأنقذه، لكن أنقذتيني أنا من حالة الحزن والألم اللي كنت فيها. بالظبط، هو ده كان شعوري. فيكتور خلاص أصبح ماضي وانتهى، لكن أنت سالي، أنت عايش وسليم وحنون ورقيق، وأنا حبيتك يا نورمان. نورمان، لازم تعرفه كويس. اوعي تكلميني عن سالي، اوعي أرجوكي. بس أنا خايفة عليك. خايفة عليا من إيه؟ فكر كويس يا نورمان، فكر كويس قبل ما تخطي أي خطوة وترجع تندم عليها. أكيد أنت عايزة تقولي حاجة يا سالي. مين قالك إن أنا عايزة أقولك حاجة؟ المدة اللي عرفتك فيها خلتني أحس بيكي وأشعر بشعورك. أنا فعلا في حاجة عايزة أقولها لك. يعني لو ما كنتش سألتك ما كنتيش اتكلمتي؟ مش عارفة، لكن مؤكد بعد ما وثقت فيك واطمنت لك كنت هتكلم. وأنا سامعك يا ستي. نورمان، ما فكرتش في حياتك؟ من ناحية إيه يعني؟ واحد زيك في شبابك لازم يكون معاه فلوس علشان يعيش ويتمتع. ما أنت عارفة ظروفي كويس يا سامي. فقدت عملي في السيرك ومش سهل أرجع للعمل ده تاني. لسه خايف؟ الأعمال البهلوانية وتسلق الحبال في السيرك محتاجة مهارة. بس أنت دلوقتي تقدر تمارس الأعمال دي؟ محتاجة وقت وتمرين من جديد علشان أرجع لنفس الحالة اللي أنا كنت عليها. لو حصلت على المال وحسيت إنك مش محتاج هتبقى عظيم وهترجع أحسن مما كنت من كل ناحية. أيوة يا سالي، لكن إزاي ممكن أحصل على المال ده اللي أنت بتتكلمي عنه؟ يعني عندك استعداد تتعاون معايا علشان تحقق هدفك ده؟ أنا ما بقيتش أقدر أستغنى عنك أو أبعد عنك أبدا يا سالي. طب لو قلت لك إن في مبلغ 300,000 دولار في انتظارك، إيه؟ هيكون رأيك إيه؟ 300,000 دولار؟ والوصول لهم في منتهى السهولة. إزاي؟ في منتهى السهولة يا نورمان. إزاي يا سالي؟ فيكتور قبل ما يتسجن قال لي على مكانهم، وممكن لو تعاونت معايا نوصل للمبلغ ونعيش سعداء مع بعض طول العمر. قلت إيه؟ وفين مكان الفلوس دي؟ هقول لك عليه، بس بقى بعد ما توعدني إن الموضوع يفضل سر بيني وبينك. تبقي لسه ما انتش واثقة فيا؟ ده شيء طبعا يعذبني ويتعبني قوي يا سالي. أنا واثقة فيك ومطمنة لك
وعلشان كده هقولك على كل حاجة. يا ريت يا سالي، اتكلمي. أنا قلت لك قبل كده إن فيكتور قبل ما يتسجن سرق مبلغ ضخم. المبلغ ده خباه في شنطة في مكان أمين. وقال لك على المكان؟ طبعا. فيكتور زي ما فهمت اتسجن ومفيش أي أمل يطلع، ولو ساعدتني وتعاونت معايا ووصلنا للمبلغ ده هنعيش في سعادة طول العمر. كويس اللي انت فاهمني يا نور. ممكن بقى نوصل للمال ده ازاي؟ نتقابل بكرة علشان نبدأ رحلتنا للوصول للكنز يا نورمال. منوعات الراديو، حصريات درامية. احنا رايحين فين يا سالي؟ للسعادة، للحب، للكنز يا نورمان. سالي، ليه البندقية اللي انت جايباها معاكي؟ لأننا رايحين الجبل. الجبل؟ ما تستغربش، المكان مهجور ولازم نحتاط. يعني ممكن نستعمل البندقية دي؟ جايز. لازم تعرف إننا هنسيب العربية قبل المكان بمسافة كبيرة. والمسافة دي هنمشيها على رجلينا ولا ايه؟ البندقية هتوفر لنا الأمان. بتفكر في ايه يا نورمان؟ هو سؤال خطر على بالي. سؤال ايه؟ انت ليه ما رحتيش لوحدك وخدت الفلوس لنفسك؟ لأن المال داخل كهف ومش سهل أوصل له لوحدي، وكمان بقى أنا بحبك ووثقت فيك ونفسي أساعدك. أنا فهمت دلوقتي. لو ما كنتش بحبك كنت اخترت أي واحد غيرك علشان يساعدني. أنا معاك يا حبيبتي، بس بلاش نستعمل البندقية دي، لأني مش عايز أقضي بقية حياتي في السجن. سالي، خلي بالك، السواقة بالليل في الطرق الجبلية فيها خطورة شديدة جدا. انت خايف يا نورمان؟ لا طبعا، وإلا ما كنتش جيت معاك. اطمن، أنا حافظة الطريق كويس. احنا مشينا بعيد عن العربية. خلي بالك، الطريق ده منحدر ومايل. أنا واخد بالي، بس الدنيا قربت تنور وما وصلناش للمكان. شايف ايه قدامك؟ ها؟ استنى لما اولع لك البطارية. شايف ايه؟ ايه ده؟ ده كهف. في الكهف ده الكنز اللي انا كلمتك عنه. يلا ندخل. يلا يا نورمان، واقف ليه؟ بتعملي ايه يا سالي؟ بدور على الحبال. حبال ايه؟ حبال مدفونة هنا جوه الكهف. الحبال اهي ظهرت. بس دلوقتي جه دورك. عليك بقى ترفع الحبال دي. شايف الحافة البارزة دي؟ في أعلى الجدار في نتوء صخري بارز. أيوه. هتعمل من الحبل ده قمشوطة وترميها على النتوء البارز، وتتسلق على الحبل لغاية ما توصل للشنطة اللي فيها المال. سالي وصلت للشنطة؟ ايوه، ايه معايا؟ اربطها في الحبل ونزلها بسرعة بسرعة يا نورمان. ربطتها. ايه يا سالي، الشنطة وصلت عندك؟ ايوه وصلت، خليك عندك، اوعى تتحرك من مطرحك. سالي، رحت فين يا سالي؟ سالي! الشنطة ايه يا ويليام؟ كل المال اللي سرقه فيكتور قبل كده واتسجن بسببه معانا، ممكن نعيش بيه أسعد 2 في الدنيا. عظيم يا سالي. وفين نورمان دلوقتي؟ سيبته في مكانه بعد ما شديت الحبل. يعني نورمان دلوقتي مش هيعرف ينزل من مكانه؟ ينزل ازاي بعد ما شديت الحبل منه اللي نزل لي بيه الشنطة؟ هيفضل في مطرحه إلى الأبد.
للأبد. وهيموت من الجوع والعطش. ولو فكر ينزل من غير حبل هيقع وتتحطم ضلوعه. هيزعق ويصرخ ومفيش حد هيسمعه. لكن ازاي ضحكتي عليه وجرجرتيه إلى المكان المهجور ده؟ أوهمته إن أنا بحبه. المغفل صدقك. الحب له سحر عظيم. والمال، المال له سحر أعظم وأكبر يا ويليام. يا ترى قلتي له ايه عني؟ لا، ما قلتش حاجة خالص، ولا سمعش اسمك خالص. يعني ما سمعش باسمي خالص؟ كل اللي يعرفه إني حبيته ووثقت فيه. وقلتي له ايه عن فيكتور؟ قلت له إنه مسجون مدى الحياة في جريمة سرقة وقتل. يعني نورمان يعرف كويس انك الوحيدة اللي عارفة سر المال والشنطة. وعاش في أماني وأحلام إنه هيتمتع بالمال. تعبت كتير يا سيدي. تعبت لغاية ما أقنعته يروح معايا للكهف، لكن الفضل ليك أنت يا ويليام. وانا عملت ايه يا سالي؟ مش أنت اللي اخترت نورمان؟ وكان لازم اختاره لانه بهلوان ولاعب في السيرك ويعرف كويس يتسلق الحبال. ومع الحبال دي كانت نهايته. سالي، في سؤال مش لاقي له إجابة. سؤال إيه يا حبيبي؟ انت مش كان معاكي بندقية؟ أيوه. وكان الاتفاق تضربيه بالرصاص وتقضي عليه؟ أيوه، ده فعلا كان اتفاقنا. بس ايه يا سالي؟ بعد ما مسكت البندقية علشان أضربه بالرصاص خفت يقع من فوق يجي عليا وأموت معاه. معقول انت بالذكاء ده وانا ما اعرفش يا سالي؟ معقول؟ زي ما قلت لك، إن فضل مطرحه هيموت من الجوع والعطش، ولو فكر يتحرك من مطرحه أو يقفز هتكون نهايته في المكان المهجور. افتكر دلوقتي لازم تاخدي نصيبك من المال يا سالي. ويليام، أنا مش عايزة حاجة من المال، أنا عايزك جنبي يا حبيبي. في إيه يا ويليام؟ بصلي كده ليه؟ مالك؟ ممكن أعرف إزاي قدرت تنجو بالرغم من الظروف اللي كنت فيها؟ بالرغم من الكلام الحلو اللي سمعته منها، وبالرغم من إنها الوحيدة اللي قدرت تخرجني من حالة الحزن اللي أنا كنت فيها، لكن ما كنتش واثق في سالي. إيه السبب؟ كنت عارف كويس إنها غدرت بحبيبها الأولاني وسابته في السجن وبطلت تزوره. ده بس السبب؟ لا، هو وجود البندقية معاها ونظراتها ليا وتمثيلها الحب، حاجات كتيرة خلتني أخاف منها، وخصوصا لما سابت العربية بعيد عن الكهف اللي كان فيه الشنطة، وإصرارها إن احنا نمشي في الضلمة على رجلينا. المهم إزاي وصلت سليم لهنا؟ بعد ما تسلقت المكان طلبت مني أنزل لها الشنطة بالحبل. وكان لازم تنزلها لأنك مش ممكن تنزل أنت والشنطة. كنت عارف كده كويس، وعلشان كده احتفظت بجزء من الحبال معايا. وبالحبال دي قدرت تنزل؟ طبعا أنا كنت لاعب ممتاز في السيرك، وكتير طلعت على الجبال دي وكتير نزلت عليها، وبفضل مهنتي قدرت أنجو من شرها وحقدها وتمثيلها الحب عليا. ويليام، انت واخد شنطة الفلوس ورايح على فين؟ هروح اطمن على نورمان. ويليام، انت عاوز تعمل ايه بالظبط؟ افهم. ماشي عشان اديلك فرصة تحبي نورمان زي ما يعجبك. نورمان انتهى؟ مؤكد مات؟ مات؟ مادام مات ممكن تعيشي مع ذكراه زي ما عشتي مع ذكرياتك مع حبيب قلبك الأول فيكتور. ويليام، لو خرجت من هنا الأفضل ما تكمليش عشان تسيبيلي كلام حلو وجميل أفتكرك بيه يا حبيبتي. الوداع، الوداع يا أعز وأغلى حبيبة. الوداع يا سالي. عز عليا فراقك، لكن أعمل إيه وأنا لسه فاكر صديقي مرمي في السجن. ما تتحركش من مطرحك يا ويليام، وارمي المسدس اللي في إيدك. معقول تكون دي النهاية؟ النهاية الطبيعية للشر والحقد والطمع والجريمة. وانت يا نورمان؟ أنا خلاص فهمت وعرفت إن الطريق السهل
للحصول على المال كان هيكلفني كل حياتي. أنا هبدأ أتمرن من جديد علشان أبدأ حياتي برضه من جديد في السيرك، وأسمع الناس وهي بتسقف لي. ساعتها هحس إن أنا كسبت كنوز الدنيا. أيوة، كنوز الدنيا كلها.